من المدرسة، ما بصدق انه بعدك قاعد، ولك قوم اعمل لك شغلة، قوم روح جيب اختك من المدرسة، بدي خلص الطبخة. خسرتيني مام، game over. مبسوطة؟ ليك احسن ما هلا اقبرك وارتاح، خذ السيارة وروح جيب اختك، حرام عليك قوم. طيب طيب ما تنقي، يلا رايح. قوم. يلا. ما اسألك. اهلا ماما، اهلا اهلا قبريني، جيتي من المدرسة؟ ولا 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 مين هاي؟ ولا مين هاي؟ قلت لك تروح تجيب اختك من المدرسة، ولا جبت لها حيلا بنت وجيت؟ اها مش اختي؟ يي شايفها لابسة costume المدرسة على القليلة؟ شو اسمك عمو؟ انجي. انجي، مالي ما بتمشي معك لبكره؟ لشو اللي بيمشي معي؟ مكواية؟ فرن غاز هي؟ روح ردها لأهلها وجيب لي اختك. خلص مالي جديدة، مالي جديدة، يلا peace out. ولا peace مين و out مين ولا؟ شو عاملة اكل؟ مجدرة. ما بحب المجدرة، اعملي لي شي غير. شي غير؟ ليكي مام، ها ما بيمشي حالها؟ يمشيك العمى، بتاكلي مجدرة؟ لا. لا.